السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي نشارك معكم واحد الفيديو جديد. غادي نشارك معكم ان شاء الله الفقاس. كيف ما شفتوا عندي هنا واحد الزليفه ديال الزيت وزليفه ديال السكر سنيده. عندي واحد 6 البيضات وكاس ديال الجنجلان ونص كاس ديال النافع. عندي 2 ساشيات ديال الخمارات حمر وحده فاني والدقيق على حسب الخليط. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبداو فيها هو البيض. غادي نهرسو في القصريه ديالنا ان شاء الله كيف ما شفتوا. كما كتعرفوا البنات العيد دابا على الابواب ان شاء الله، ويدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه وبالهناء ان شاء الله يا ربي. ضروري كتوجدي شويه د الحليوات، وضروري ما يكون مع الحلوى، ضروري خاص يكون صراحه الفقاس. وهنايا غادي نزيد عليه هاد الزليفه ديال سنيده وواحد الساشيه ديال الفاني. صافي هنا كنبقى نخلط ديك السنيده مع ديك الساشيه ديال الفاني حتى يتخلطوا العناصر كاملين مع بعضياتهم. هنايا زدت زليفه ديال الزيت كيف ما شفتوا العبره باش عبرت زليفات غير صغار ماشي كبار. تقدروا ديروا الا ما عندكمش زليفات صغار تقدروا ديروا 2 كيسان د العنبه هكاك. وهنايا درت كاس ديال الجنجلان ونص كاس ديال النافع. صافي كنخلطهم مع بعضياتهم. وهنايا كنبقى نزيد الطحين شويه بشويه ونخلط حتى يتخلطوا العناصر مزيان وتجمع لي العجينه حتى نحصل على ديك العجينه اللي انا باغياها. كيف ما شفتوا انا كنخلط هذيك العجينه وكنبقى نزيد الطحين شويه بشويه يعني حتى نحصل على ديك العجينه اللي انا بغيتها. صافي هنا غادي نزيد هاد 2 ساشيات ديال الخميره. وهنا غادي نبقى نخلط. وغادي نبقى نزيد الطحين كيف ما قلت لكم حتى نحصل على العجينه اللي انا بغيتها. صافي وهنايا البنات كيف ما شفتوا هي العجينه ديالنا صافي راني جمعتها. كما شفتوا البنات انا ما درتلاش طحين بزاف يعني باقي خليت العجينه رطيبه ما خليتهاش قاصحه بزاف. هنا غادي نغطيها بهذا البلاستيك واحد شويه. صافي هنا بنات بديت كندهن يدياتي بالزيت وغادي ناخذ ديك العجينه كيف ما شفتوا راه باقي رطيبه. صافي تندهن غير يديا بالزيت باش كنقدر نقسمها. هكا كيجيك يعني كيجيك الفقاس زوين وهشيش ومقرمش في نفس الوقت. صافي هنا كنقطعهم كويرات. انا هذا القياس اللي درت خرج ليا تقريبا 5 الكويرات. صافي هنا غادي نخليهم عاوتاني واحد شويه نبقى ندهن بلاصه العمل في شويه ديال الزيت ونبقى نحربلهم على شكل كوميرات كيف ما شفتوا. نخليهم شويه عرض ونحطهم في صينيه الفرن. صافي غادي نبقى نستمر على هذه الطريقه هذه حتى نسالي كاع دوك الكويرات اللي عندي.
صافي هنايا البنات خديت واحد صفر بيضه ودرت معها نيسكافي وخلطتهم مزيان. كيف ما شفتوا هما الفقاس ديالنا درتو في صينيه الفرن فرشه ببابي سولفيريزي. وهنايا كندهنهم بهذا البيض ونيسكافي. تقدري ديري حتى الكاكاو مع صفر بيضه الا عندك، المهم انتي اللي بغيتي. صافي هنا كيف ما شفتوا البنات صافي راني دهنت الفقاس ديالنا كامل. دابا حنا غادي ناخذ واحد الفرشيطه وغادي نبقى نشرط بها بحال هذا الشكل هذا. كندير بحال شكل مويجات هكاك وصافي باش يعطي داك الديكور. صافي كنستمر على هاد الطريقه هذه حتى كنسالي كاع هاد الفقاس ديالنا كامل. ومن بعد ان شاء الله ندخلو الفران ونخرجوا من الفران ونكمل معكم ان شاء الله التصوير. وهنايا البنات ها هو الفقاس ديالنا يلا خرجته من الفران باقي سخون. انا كنحاول غير نجمعهم هكا شويه. كما شفتوا انا خليته يعني طاب على خاطرو. وخديت هاد الزويف هذا غسلته مزيان فزكته بالفلمه مزيان وغطيته تيبرد ليا ان شاء الله من بعد نقطعو. وهنايا البنات صافي الفقاس ديالنا كيف ما قلت لكم خليته حتى برد مزيان على خاطرو. هنا خديتها قسمتها على النص. هانتوما البنات كيف ما شفتوا الداخل ديالو. صافي هنايا كنقطع وما كيتفرتش مع حتى حاجه. هانتوما البنات راه خليته تحمر من التحت مزيان، باقي لي غير نحمرو من الفوق وصافي من الداخل ديالو زعما. صافي كنبقى نقطع القياس اللي بغيت انا فيه وكنصطفهم في صينيه الفرن وندخلهم للفران يتحمروا على خاطرهم. ومن بعد ان شاء الله نكمل معكم. وضروري الا بغيتي يجيك الفقاس ما يتهرس لك شويه هذا خاصك تقطعيه بشي موس يكون ماضي باش ما يخليش لك الفقاس يتهرس. وخليه يبرد مزيان ملي تغطيوه بالزيف، خليه يبرد مزيان حتى الا بغيتي تخليه يبات ليله كامله معليش. صافي دابا انا كنقطع بحال هكا وغادي نسالي الفقاس كامل ديالي في التقطاع ديالو ان شاء الله ندخلو الفران كيف ما قلت لكم. نخليه يتحمر على خاطرو ومن بعد ان شاء الله نقدمه لكم في صينيه التقديم. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الفقاس ديالنا. كنتمنى يعجبكم. كيف ما شفتوا خليته حتى تحمر على خاطرو طاب على خاطرو حتى خدا داك اللون اللي انا باغياه. كيف ما كتشوفوا صراحه كيجي الفقاس في الطبله ديال العيد ضروري وكيجي هماوي وحلوه بلديه. وكما عارفين الفقاس يعني تقريبا كلشي تيعجبو الفقاس لا كبير لا صغير. هنا غادي ناخذ واحده نفتحها معكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه مقرمشه مزيانه ومقرمله وكتجي زوينه بزاف. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وإلا عجبكم ما تنساونيش من اللايك والاشتراك وشي تعليق محفز. وشكرا لكم بزاف وعواشركم مباركه. الله يدخل علينا لكم هذا العيد ان شاء الله بالصحه والسلامه وبطولة العمر يا ربي وباش ما كتمناو لينا وليكم ولجميع المسلمين يا ربي.